مش دايما صح ان انا اعمل حالة من احباط او تهدئة السعال. السعال ما هو الا الكحة، ما هي الا احد انظمة الجسم الدفاعية اللي انا واجع لكم دماغكم بيها كل حلقة. بقول لكم ربنا حاطط لنا في جسمنا اجهزة دفاعية، من ضمن الاجهزة الدفاعية اللي ربنا حاططها لنا في جسمنا اللي بتحمي جهازنا التنفسي هي الكحة والسعال والعطس والشرقة. كل دي ميكانيزمات لا إرادية، انت مالكش دخل فيها، ما بتسيطرش عليها، بتحصل تلقائيا واوتوماتيك كده علشان تحافظ لك على جهازك التنفسي من اي اجسام غريبة. فبالتالي مش دايما صح ان انا اعمل حالة من احباط او تهدئة السعال. يعني مش دايما تفكير سليم ان انا اخد دواء عندي كحة يبقى اخد دواء مهدئ للسعال على طول. ده مش دايما يكون بيبقى تفكير صح، علشان انا ممكن اكون فاكر ان انا بفيد نفسي باني باخد مهدئ للسعال، على العكس انا كده ممكن اكون باذي نفسي وازود الحالة المرضية اللي تكاد تكون اصلا انا مش واخد بالي منها.